Parc كبير. طلعت في سعدة، طلعتها بال deuxième، normalement نطيحها ال première، طلعت بال deuxième. Bonjour، صباح النور، ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. رجعت لكم vlog جديد يوم السبت. توا عندي الوقت 8:45، déjà خارجة مخر ماشي نقرا. كيف بالكم باش نقرا في ال chinois 3 شهور، 3 شهور يعني نكمل اخر نهار في ماي ان شاء الله يا ربي. في l'ascenseur باش ناخذ بسكلة. هذا كانت تصب، كانت باردة، توا سخنت، على هذيك ما لبستش veste. شوفوا قدركم كانت تصب حسب انا ما نعرفش لا تطلع تسمع فيا بالباهي، خاطر انا بليش مايك حابش يمشي للصباح. Hello، هي تحت الدار. مش توا ناخذ البسكلة، جبري بحذانا مش بعيدة، وانا نقرا بعيدة بالبسكلة ربع ساعة، وبعدين نمشي على ساقي درجين، باش يقولوا نصيف ساعة الكل في الكل. حسيت انا واصلة retard يا محل اليوم، ظاهرة ظاهرة يا بابا يا عمي كما يقولوا. بغيت نقول لكم اللي انا ان شاء الله نحب نعمل ريجيم، ولا déjà بديت نعمل في ريجيم اول مرة في حياتي، اول مرة في حياتي. En مش régime régime، بقدر من اني مش قاعدة نتعشى. هذا من قبل، معناها كانت قبل عندي، ومن بعديك dernièrement نحيتها، ملي رجعت لتونس وليت نتعشى. هذاك هو système تونس وجو تونس. المهم من بعد قلت لكم رجعت نتعشى، اي voilà عندنا نحيت قلت لكم العشاء فلوس برك 4 ايام هذوما نحيت فيهم العشاء، ونحيت حاجة اسمها سكر، سكر جملة جملة، اول مرة في حياتي الحق، هذه اول مرة على الاقل العشاء هذاك من قبل. اما فازت السكر اول مرة بالحق هكا. Donc نحيت سكر لمدة 4 ايام، نقصت كيلو. ناخذ بسكلتنا، ويني الكارتة؟ لوج على الكارتة، لا تا الكارتة هكا قالك جبدها. حسيت فكرت اللي انا لازمني نطلب ماما نحكي معاها الصباح، surtout توا هي ساهرة اكيد مع خويا، يعني في ال week-end ديما يسهروا، على الاقل لازم نحن حتى ربع ساعة نحكي معاها. يعني تعرفوا انه الوقت نتاعنا الوقت نتاعهم ماهمش كيف كيف. نكلم ماما نحكي معاها نسألها est-ce que bien sûr اول حاجة نشوف ماما نهار الجمعة ونهار السبت مثلا est-ce que عجبك ال vlog والا لا. هي ديما اول سؤال. انا ظهر باش نوصل المخر على الاخر، نوصل بعد ربع ساعة. ماما bonjour، الو، اهلا، ça va؟ لا لا ظهرني مانيش نجم نسوق. والله غنية متاع غاز حسيبة، راني نجري بك البسكلة، راني نجري. اسمعوا لهني راهم يفدلكوش مع الوقت. Bon انا الحمد لله نقرا معناها عادي، فهمتوا، ماهمش هكا متشددين برشا ولا. فما مرة بدا قبل الوقت، والله فكرتني 55 دقيقة بدأ، وانا نقرا 9 وقتها، هو 8:55 دقيقة بدا يقرب. Hello، hi، حسيتو محلى خدامة لهني، خدامة يصلحوا في الكيت من بعيد يعمل لي hi، هاكا محلاهم محلاهم، قدهم شي هكا friendly، عرفتوا بحق ياسر لطافة ياسر محليهم. اكيد ماهمش الكل mais اكثريتهم، surtout كي يعرفوك انت اجنبية والكل. ضغط نقرا في ال chinois، عندي فيها 70 ساعة لازمني نعمل zéro absence، لازمنيش vraiment نزيد ساعة. غبت ساعة ça y est. نقرا مرتين في الجمعة، كل مرة نقرا فيها 3 سوايع، معناها نقرا 6 سوايع. لكن لازمني عام كامل نخرج من تايوان. قاعدين يعملوا في العمارات المداخلين، كل مرة ياخذوا partie ويبدلوها، فهمتوا؟ شوف شوف كيفاش بيني وعادي. راه ساعات تلقى لهنا عمارة واو، بجنبها دار كيف هكايا. كل مرة يعني ياخذوا كما قلت لكم partie ويريقلوها. أصلا أنا نقرا في المدرسة هذه، هي مدرسة ابتدائية. كيفاش هذه المدرسة، هنا ال parking وين تحط. شوفوا محلاها. نهار نعمل بيكم دورة ولا نعمل بيكم بالدورة من بعديك؟ OK، خاطر انا déjà توا داخلة باش نقرا، ما عادش بكري حتى طرف. شوف الوقت قداه، و4. اول مرة والله مستانسة بالضبط نكون في الوقت. حسيلو هاي نقرا الغادي هنا. هاي bye bye. تو عندي درج pause كده، خرجت باش نعبي المي فيلي. تو pause ثاني ان شاء الله نعمل بكم دورة لهنا في المدرسة. محلية على الاخر، تعجبني بالحق، ياسر نظيفة، ياسر محلية. حدا ميلفا نجيب معايا فطوري ونحط نفطر. اليوم ما جبتش الحق، فطرت في الدار. ما نحبكم تعديو معايا نهار كامل، نشوفوا شنو باش نعملوا. الحق انا راهو ما عندي حتى programme، zéro بالحق programme، juste بركة عندي حاجة بركة باش نعملها. عندي وقت بالإبارة نحكيو فيه من بعد. صراحة مانيش اليوم باش نخرج، يعني معيش باش نعملو كيما كل، خاطر احنا يعني انا نهار السبت لازم نخرجوا، راه معناها من غير حتى كلام، نهار السبت لازم نخرجوا فيه. هذاك مش نهار الاحد ناكلوا برا ونفطروا برا ونتعشوا برا، كل شيء برا. juste برك نكمل قرايتي ونخرجوا، معناها limite يتعدي لي ونخرجوا. اليوم اخترنا هذا اللي قلناه في وسط الجامعة، ما نعرفش يتبدل ولا لا، ما نتصور نقعد في الدار، خاطر قلنا عندنا برشا حاجات في الدار لازم تتريقل. عندنا زوز بيوت لازمهم يتريقلوا، بيت ولدي عندي باش لازم يتريقل، وعندي بيت المونة اللي احنا بيت المونة أنا كيف كيف زادا لازمها تتريقل. donc نتصور هذا هو ال programme، ما نعرفش من بعد. بالحق ما نحبش نخرج. هو وين تمشي تلقى متاع الماء. شوفوا انتم معناها في مكتب موفرين لهم الماء، تخيلوا يعني بالحق قديش تعبين والله. طبعا بليش عبي قد ما تحب، استعمل قد ما تحب. هاي l'appareil هاي نعمل بكم دورة في المدرسة. شوف اللي هني موجودين ضفادع وال شو اسمه سلحفيت، voilà هاك شفتوهم. نمشي ندخل بكم الداخل. اسمه بردت وقعدت تنكت. هذه المدرسة الابتدائية. تفرج تفرج. هذوما الأقسام. شوفوا عندهم terrain وين يلعبوا. اخسروا الغادي قاعد ينظف الراجل. وين تمشي تلقى الوحدة متاع الماء. شوفوا الغادي الغادي الغادي، يعني الماء موجود partout. ولقوني كنا نحسبهم يك فما 20 وحدة. سيلو يطيروا يطيروا يطيروا. ها كان نهار سبت واحد يجوا ينظفوا. شوفوا محلي l'environnement اللي يقراو فيه التلامذة لهنا. تفرجوا. شوفوا ما احلى البلاصة هذه. كم حاجة بالحق انا فخورة بروحي، والله فخورة بروحي، ما نحكي قداش انه انا مثلا انا قاعدة نقرا chinois اللي هي حاجة معناها بالنسبة لي انا حاجة صعيبة برشا، ونتصور بالنسبة للناس الكلها من اصعب اللغات يعني هي والعربية. بحقا كيفاش قاعدة نقرا في ال chinois حاجة ياسر بالنسبة ليا، حاجة ياسر كبيرة. هو انا اصلا اني انا نجي نعيش في بلاد كيف هكا من الاول، اني نخرج من تونس، اني نبعد نمشي معناها الاسيا وعالم اخر يعني بالحق. يعني تصور انت باش تجي من تونس لهنا فما نهار كامل، نهار من عمرك يتنحى في السفر، نهار في المشي نهار في المروح. اصلا عمري ما كنت اتخيل روحي انا باش نجي نسكن انا في تايوان. شوف ربي يعني مكتوب ربي. انا عرفت باش انا كيفاش ما عندي حتى فكرة بالحق. نعرف نكتب معني les lettres نعرف نكتبهم بال chinois. اصلا ال prof تجي وتقول لي good وتقول لي صحيت، معناها ما يعني نعرف نكتب. فما معناها كلمات نقولهم والحروف نقولهم. Bon انا عارفه روحي مانيش باش نجي نهار باش نحكي بها OK، كلمات باش نقولهم OK، مش نحكي معناها في حياتي يوميا، خاطر مهما كان لا ما نصورش روحي، ما نصورش الحق ربي الحق، على خاطر مانيش عاطيتها كل اللي نقراها ديما ونروح للدار نحضرها لا لا مانيش هكاك انا الحق، بعيدة كل البعد. يعني juste برك نقرا في ال week-end لهنا وكا هذاك حد. المهم قاعدة نعمل في effort كبير، وزاد قاعدة نعمل في effort كبير على اليوتيوب في حد ذاته. اليوتيوب معناها قاعدة اني انا قاعدة نهبط كل جمعة، déjà هذه حاجة كبيرة زاد بالنسبة ليا، قاعدة نخدم عليها بحق. هذه راهي خدمة، فما عباد ماهيش عاطيتها يعني ماهيش تخزر لها بعين كبيرة، بالحق هي حاجة كبيرة انك تخدم يوتيوبر او مونتاج ياخذلك، ما نحكيوش على التصوير هذوك الكل، مونتاج راه ياخذلك جمعة بالحق تحبس، ما صعيبة صعيبة، ماهيش حاجة سهلة جملة جملة جملة. اما ça va، على هذاك شجعوني، على هذاك ديما كل ما تتفرجوا اعملوا لي commentaire، خليوا لي رايكم. انتم كي تعملوا commentaire راهو باش يطلع للناس، خاطر باش تشوفوا تفاعل اليوتيوب. Déjà كي رالي انت متفاعل والكل يطلعني انا، فهمتوا؟ يطلعني، قاعدة نخزر ورايا باش نشوف est-ce que دخلوا لل cours ولا لا، يطلعني انا معني للناس انه كي تعملوا انتم j'aime فما تفاعل، معناها انكم انتم تبارتاجيوه للعباد لاصحابكم للناس، هذاك الكل تفاعل. على هذاك ما تنساوش تشجعوني، j'aime، commentaire et bien sûr انكم تعملوا اشتراك في قناتي باش يوصل لكم ديما جديد. ميرسي للفئة معينة على خاطرهم قاعدين يشجعوني بالحق. فما ناس قاعدة ديما تشجعني ديما تشجعني ديما تشجعني، معناها مهما نهبط انا تلقاهم هم اول عبيد. نطلب في راجلي باش يفيق من النوم، وكان هكا يجيني بعد ساعة جاية يروح بيا. حسب ما حذايا الأجواء لنا قراية ودنيا. ال prof قلت لها est-ce que نجم نصور ولا؟ قالت لي of course. هاكم معايا. فيتنام. 谢谢。好，来这里呢，可以吃饭的地方叫做什么？餐厅。餐厅吃安餐饮厅餐，知道？餐厅不知道，那你打开，可以吗？ OK。 知道。办公室。么页面外面，可以吗？ Yes，对。诶，没有，里是这里。 معنا مرأة ديما تجيب معاها بنتها، وهو الحاجة باهية انك تنجم تجيبه معاك. تو انا كان جاي يويو كبيرة شوية نجيبه، ما هو باش يقلقني، راه نعرف. حصل هبط راجلي باش يشري الماء، قلت له لازم نهبط معاك. وري لجماعتي كيفاش نشريو احنا الماء نتاعنا. احنا الماء نشريوه في كرادن كيف هكايا، ما تراهمش في البلاستيك جمله، تلقاو هما بلاستيك من داخل، mais من برا لا، من برا تلقاوهم هكا في كرادن. هذا هو. هذوما الكبار فيهم 12 دبوزه، بو إترا ونص، ب 75 75 معناها 7500. 他是 YouTuber。 ريتو ساعات توتي انه ما عنديش ماء في الدار، نهبطوا جريعة معناها اللوتال 7-Eleven ولا convenience store باش ناخذوا دبوزة ماء. الوحدة أقل حاجة ب20 انت، هذيا كاين انت يعني تقريبا 2000 تونسية. كردونة فيها 12 دبوزة ب7500 تونسية. فهمتوا؟ شفتوا الفرق؟ يعني هذوما ال 7-Eleven والاخرين تلقاهم ديما غاليين، هكا ساعات تخليهم تاع الزز، فهمتوا؟ نتاع اللي طاحت بيك وصاير لازم تمشي ضرورية، معناها لازم تشري. هذا هو. شوفوا كيفاش تسلا وموتور، اول حاجه عملوها قاسوا له est-ce que شارب ولا لا. هاي الماكينة الزرقاء في هاي تو كملت الوخز بالإبر. عندي مشكلة في ظهري من نهار اللي ولدت، من نهار اللي ولدت للحظة هذي وجيعة كبيرة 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 في ظهري. ما فهمتش علاش، ما نعرفش من الولادة، ما عندي حتى فكرة. المهم مشيت أنا لهنا، عديت عملت تصويرة، ظهر لاباس الحمد لله. قال لي عندك التهاب مفاصل. 对呀。 ما فهمتش كيفاش التهاب مفاصل. روحت لتونس عديت قال لي جامعة. ونعمل هنا في الازياق déjà. رحت لتونس عديت، قال لي طبيب لا راهو ما عندكش التهاب مفاصل، اصلا ما هوش بتاع عمرك. عطاني تحاليل ومنهم زيد نتاع الالتهاب مفاصل، الالتهاب مفاصل ما فماش. عندي نقص vitamine D 14 ظهر لي حاجه هكا. قعد ديما نشرب في vitamine D، الحمد لله زاد عندي وجع في ساقي تنحت، mais ظهري نفس الحكايه، ريت نعمل هكا بركه نتوجع، نعمل هكا نتوجع، surtout نتوجع اكثر كي نبدا راقده ونقوم. ساعات تجيبني نفيق نلقى on dirait حطبه من الاخر، ظهري ما نحكيلكش وجايع. قلت الى متى باش نقعد بنفس الوجايع هذوما ديما هكا ديما هكا، لازمني حل. اكيد هو sport حاجه واضحه هذيك، وين sport الحق جمله OK marche OK نجم نمشي، اما حاجة اخرى اصلا ما عنديش وقت. الحاجات الاخرى نحب بالحق نحب نبدا ما عنديش وقت، يعني تصوروا انتم نهار كامل مع يوسف à part ال marche ما نجم نعمل حتى اخر. ومرة على reel نتاع واحدة تعمل في الوخز بالإبر في وجهها وهي تسكن في الصين جزيرية. يا أخي بعث المسيو خليها برا نمشي نهزك. جينا شفنا بابا حكيت عليها إنه الوخز بالإبر فيه برشا منافع، هو الطب التقليدي الصيني. قلت لكم أول مرة مشيت في بالي juste بركة استشارة وكهو، يا أخي قالت لي الطبيبة توا تدخل، قلت لهم لي وكيفاش ما عرفتش، قالت لي توا هكا. دخلت عندها قالت لي 3 séances par semaine لمدة 3 شهور. Pour le moment قاعدة نعمل في séance برك على خاطر الطبيبة نتاعي هذاك هي الوقت اللي فاضية فيه، ما نحبش نعمل معناتها عند راجل، donc هذاك الحل الوحيد. المرة الأولى ما توجعتش الحق، mais تو وليت قاعدة نحس فيها يعني توجع. المرة اللي فاتت يعني séance اللي فاتت قالت لي est-ce que حسيت فما تحسن ولا لا، قلت لها لا، donc عملت لي في ساقي. اليوم ما عملتليش في ساقي، في ظهري. اليوم حسيت بهم الوقت ال séance جملة ما حسيتش بهم جملة. Sinon أول ما تدخل تشم déjà ريحة الأعشاب، تمشي للبيت كيما نقولوا، توريهم البلاصة وين توجع فيك، تحب تعمل فيها الوخز يعني بالإبر، ويعملوها بالبخار. البخار هذاك يعني à la base بالأعشاب، باش يحلوا المسامات، فهمتوا؟ ومن بعد يتعداو ال10 دقايق تهزك ل chambre واحدة أخرى وتجي الطبيبة نتاعك، تعمل في بلايص هذوكم اللي يوجعوا، يعني المكان الوجيعة نتاعك. هذا هو. كاين ça va ça marche. Déjà باش نسألها المرة الجاية نقولها. كان هكا نولي نعمل، خاطر عندي مشكلة في les poches هذوما جدد، donc مش وراثي. نتصورهم يتصلحوا هكا. هو شنو اخر؟ زيد باهين، زيد يقولوا الوخز بالإبر للوجه يشد في بلاصة انك تعمل حاجات اخرى، فهمتوا؟ وانتم كان صارت عليكم الحكاية هذه ولقيتوا لها حل، خلوا لي في commentaire، خاطر تعبتني الحق، réellement تعبتني. انا في بالي باش نروح للدار نطيب الفطور، ما روحتش. فرد ما راح نخرج خاطر الطقس تقلب. ناخذ الطماطم، ناخذ كركم، نتعدي ناخذ كان هكا من كسكس جبن هكا، وراح نطيب لوبيا بالكعابة. خلينا زاد كيما قلت لكم الخبز. قاعدة نصور اليوم ما تشيل على الاخر، ما نخرجوش، قاعدين في الدار. هذا هو اللي نحب عليه، هذا هو. déjà الطقس ما يشجعش بصراحة نتاع خروج جملة، الطقس نتاع تاي، نتاع قهوة، نتاع ركشة، وتقعد على روحك وتحط حاجة تفرج فيها وكا. sinon ولدي يحكم عليا باش نقعدوا معاه من تاني، تصوروا انتم. donc هاني قاعدة بحذاه نلعب معاه. شوفوا الراجل شنيا جايب لي، شوف شنو نعمل مثلا في الوضع هذا. 82% كاكاو. خليني نشوف السكر قديش. ربي راني شدة روحي 4 أيام ما ناكلش السكر. bonjour bonjour، ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. اليوم جيتكم من المدرسة. اليوم عنا activité نعملو في tarte، يعلمونا كيفاش نعملو tarte، وخليكم معايا باش تشوفوا كيفاش نعملوها وتشوفوا الاجواء زادا. I just can fix cars. 这个不用了，要，因为它比较粗，它叫做杏仁粉，所以倒进去，我们把它切成一块一块，切越小块越好，对，越小越好，然后放进去，把它，好，来自己来。切到你觉得那个奶油跟那个面粉，这个甜点有好处，它最后是 G 吗？ Yes. 对。 It's a tough job. 20. 好。 Do you make bread? It's pie. How is it? 8, 5. I don't know. 多少 Four. ？Four. 杯，clean clean clean。洗手那边。好，然后其他的人要计算一下你们几点。老师，要绑吗？有那个绿色的片子，你们有看到那边有压的，不可以搓，只能用压的啊。 Oh, how do you say? Really? Yes， How do you say? 这样压下去，因为你搓的，等一下它烤的。你们烤开是热的。没有，因为。好，我们进去，然后用手机，你们可以用手机设定15分钟。 15分钟。对，因为你这个设定有的时候它会通常会多一点。好，所以15分钟之后你们要进来看它有没有变颜色。15，好，开始。叠在一起，没有，我东西拿出来，有吗？哦，OK。一点点，OK。 OK。好，这个也要21，全部都一样。好。我们站在这边，同学看得到。他速度，因为我们已经称好，就直接倒进去，大概就这样子。倒进去，OK 吗？记得也听懂吗？嗯。好。听得懂。有没有？听得懂。好，你说一次给我听。一个人帮你。把它拿出来。对。大概什么时候拿？它慢慢的有温度，有温香气。那你要怎么办？用摇的，就这样。热水的时候要退后，然后开始，就这样就好。好，来倒进来，倒。倒。月梅倒进来，进去就可以。哎，sorry sorry，全部吗？全部。你不喜欢吃吗？这样会吗？很烫哦，它现在非常烫，所以你不要。四个。所以有点点是吗？是英文。Did you make dessert? No. No? No. He bakes it. My last cake, I made it as I was 17 years old. No, I'm 42. 他是第一次17岁到现在啊。他平常是英文老师，英文老师就是补习班的。啊。 Five. I'm the one. Teacher's gonna be like, 多久？Yeah. 对，然后。 Chef Alex。猪的人，吃素的人，请你用 cream cheese 好。然后，好，就完成了。很好吃，非常好吃。好，那个花嘴，看你要哪一个花嘴，像这个是没有花，好，也可以小一点的，好，让我们的馅可以出来。好的，放进去。哦，好。这个可以，你可以先吃。cream cheese。好。好。哇。嗯，你老师。可以，好可爱啊！他好会骑，好好顺。对，好顺，很厉害。四个，这个不够。那如果有人，四个，OK，nice。你们没有带 Try any of them. 先 try。你如果要带回去的话，一个人四个，对，一个人四个，你吃完了就带三个。 So good. Very good. Refreshing. 你要 cream，你要 cream cheese。你等一下挤一个，你等一下挤一个，挤一个你就可以自己吃，好吗？你们挤掉。你们如果挤好啦，你们就可以。这在台湾现在很流行。放冰箱，没关系。等下印给你，等下印给你哈。ما كملنا كل شيء، قاعدين ينظفوا. الحق مش normal والله، ريتو كل حاجة نعملوها لازم ننظموها، لازم ننظفوها. قد يعلموك النظام، bon OK احنا متعلمين، احنا كبار، mais حتى في المدرسة نتاعهم هكا راهو، خاطر نشوفهم ساعات يعملوا activité للصغار، حق قدهم شي منظمينها، قدهم شي نظاف، و اي حاجة تعملها لازمك تنظفها وتمسحها وحدك. حبيت حسيت الأجواء محليها. عملت جوانة، كنا قاعدين نضحكوا مع بعضنا، نلعبوا مع بعضنا، عملوا لي انا كما وريتكم بكري بال cheese، بالجبن يعني، على خاطر انا ما نجمش ناكل الاخرى اللي بالكريمه فيها جيلاتين، جيلاتين فيه ال porc، donc بال porc والكل ما نجمش ناكل، فهمتوني؟ هذا عملوا لي انا بالذمه، مش قاعده نمشي يعني، يعرفوني لي انا مسلمه والكل ما نجمش ناكل. محليهم والله. هاي معايا. OK，再过来一点点，再过来一点。OK，好，OK，好，来看这里哦，来一二三，再一张，一二三，好，我要变。一点哦。我们一起说坚果塔好吃，来，你们念一次。坚果塔好吃。哎，不行啦，再一次，坚果塔。坚果塔好吃，好吃。OK，video，好，来，好，来看这里哦，来，一二三，坚果塔好吃。OK，好。كل واحد فينا ياخو 4. كملت توا القراية وخرجت، توا عندنا بالضبط 12 نص النهار. حابة نمشي نشري cadeau صاحبتي، عيد ميلادها، صاحبتي ميسم سوريا، donc عيد ميلادها هالي البارح، عيد ميلادها البارح. قلت نمشي نشري لها cadeau خاطر نهار 3 ايام صدايتنا بحذاها باش نعملو brunch. ديما كيكا احنا نعملو قعدات يعني. روحت بحلوية. حزينو ما احلاه والله، جو تعدى جو على الاخر. شنو عملنا؟ عملنا tarte كيما شفتوا، وحاد حاضرين هذوكم، عملنا فيهم الكريم. انا عملت crème بال cheese. اللي انت مسلمه؟ جاو سالوني قلت لهم yes، قالوا لي ما تنجمش تاكل. Braquage. شنو عملت لي braquage انت توا؟ احسن ركبه تنجموا تركبوها في حياتكم هي الموتور. راني كنت رافضتها، انا كنت ما نحبش نركبها في تونس، اما لهني برشا جو والله. اسمه النسمه صعب، هي الدنيا سخونه وتركب على الموتور فما النسمه ياسر محلاها. الناس الكل على الموتور. صحيح الناس كلهم على الموتور، اللي تحس روحك كي ما تركبش على الموتور كيف لازم نركب. بالهم تايوان فيها اكثر من 12 مليون موتور. الله الله الله. هلا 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 هلا. رجعت لكم تو بعد ما روحت للدار، رجلت اموري الكل، بدلت حوايجي وفطرت خاطر طقس ياسر محلاه. خديت هذايا jus تاع passion fruit، نعرف شنو اسمه بالعربي تو حبيبولكم. شوفوا محلاها لنا جو اسمه باللي. شوفوا الفازة هذه في ساعة في ساعة. حبيت نوريه لكم. لقيتو هذايا القنطرة هذه الكل هذايا عاملينها بالذمة للبساكل، كراها من شوية يعملوا الدور كامل كيما نقولوا احنا من منزل بورقيبة البنزرت، بنزرت تونس هكاك. شو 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 يا سينا، انا تأنقت وتجملتي. برك هذا نموت عليه بالحق، نحبه برشا ياسر مزيان. فرجوا تفرجوا منا، خليكم معايا. الله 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 يا طفل يا طفل يهديك ربي، قال لك اعطيني الارض وسيبني. هذا شو يحب يوسف؟ صيف يا صيف. احنا على بزرة ونعيطوا له يويو، اما هو اختار انه يا، ديما يقول يا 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 يا. كي نقولوا له يويو يقول لك ليلي، نا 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 يا يا. يا عيشك يا عيشك. يويو عطاني وردة. ماما. اوه ماما تو ما تحكيش معها عايشك. احنا تو ماشي مش ناخذوا بسكلة، ان شاء الله تكونوا تسمعوا فيا. لهنا فما ال parking، فما الغاديكا lac صغرون. لهنا فما les toilettes publiques للناس الكل وبلاش فلوس. ها. هذايا parc كبير. يروح ماما. ماما. نعم ماما. المنطقة سمح ليه الناس الكلهم خارجة. شوفوا المترو من غادي متعدي. الشجرة ذي الكبيرة شوف فيها ظل والعباد كلهم قاعدين لوطة، يجيبوا ماكلتهم يقعدوا يعدوا العشية يحكيوا. 1 2 3. 3. هاي نعاودوا، هاي 1 2 3. يا توا جينا باش نكريو البساكل. ما فما YouBike لنا، ما احنا حابين البساكل هذوما. ساعتين ب100، ب10,000 يعني هكاكا. لو خليت راجل غادي خذي بسكلة هو المحلاه هذوك اللي وريتهم لكم، وانا تو نمشي باش ناخذ YouBike. نجبد شوية متاع 5 دقايق. اما شوفوا قداش معبي ال parc. هاكا راجلي هو ولدي. سلام محليه الطقس، محليها ماشية لنا. هذيا parc كبير برشا قد ما تدور فيه وشوية. تو خليكم اسمه زادا لهنا. حاسة هاي اليومين حالة تعبت أنا، خاطرني مشيت قضيت قضينا وخرجنا وزيدنا. شوفوا هذه لبس عليها en principe، خلنا ناخوها. رجعت لكم طاحت لي يديها، انا عاودت لبستها. كي شو. صغار لهنا يلعبوا، العبيد شيخ لما حليم هذوما ال YouBike خف لف، عرفتوا؟ اي حاجه تقضيوها تقضيوها بادي، كان مزروبين ولا حاجه قريبه ولا احنا نعملوها pour le plaisir، عرفتوا؟ بحق قالقين ولا حاجه، عباره نمشي ناخذ ال YouBike بدلك من المزاج نتاعك. هذيا الفوق المترو، ومن هنا يطلعوا هذوما عاملينهم spécialement للبسيكل والكل باش ينجموا يقصوا الكيس ويمشيو من غادي. Sinon لوطا فما كيما وريتكم انا الكيس. احنا متعدين وعرضنا هذايا متاع الصغار، شوفوا بلاش فلوس. شوف الالعاب زحليقه محليش، كبار وصغار راهم. اخزروا كيفاش استغلوا الحضره هذيك وعملوها دهنها بالازرق وعملوا فيها الوان باش الصغار يلعبوا فيها. يعني راهو لهنا كل حاجه يستغلوها بالحق غير طبيعي. فما هذيك كيما tube يدخلوا فيها الصغار كيما زحليقه، يعني اما مغطيه يدخلوا فيها الصغار. Sinon اجواء نزيد نقرب ونوري لكم. Sinon حاجه اخرى زاد عاملين اللعبه هذه، عاملين كيما الحبال هاكا، ما نعرفش شنو اسمها الحق. يبدا كيما الكرسي هكا ويدزوه. حاسه انه محليها اجي والله. فما حاجه اخرى زاد، فما sécurité من بكري هو قاعد يتعدى بالموتور، اللي يلقاه بالبسكله يقول له اخرج خاطر ممنوع لهنا بالذات ممنوع البسكله، اما فميكا عادي. حابة تركحني الفوق راسي، حابة تركح. نتعارك انا وياهم بكري. فما شوية ناس. الجزيرة هذيا فما كيما جسر هاكا، واحد مغادي واحد اخر مغادي. شوفوا العباد كيفاش راكشين، تحسهم isolés الغادي وحدهم. عرضني الحصان هذا يا اخي، قلت لازمني نحكي لكم حكايه تفكرتها. Plutôt معلومه هي راهي. تايوان عندها الابراج الصينيه، الابراج الصينيه هي بالحيوانات. شنو هي معناها؟ مثلا ولدي تولد عام 2024 تنين، عامة التنين، وبالنسبه لهم التنين حاجه راهو. كبيرة، معناها عندهم الوفرة، عندهم الميل، عندهم اكتبوا كان تحبوا، اكتبوا الأبراج الصينية. أنا مثلا ثور، وأنا بالحق راني مولودة في الثور، يعني أنا في ماي ما بالزهر هي، فهمتوا؟ فهما كل عام عندهم الحيوان نتاعهم. سنة عام 2026 عندهم الحصان. هو en fait احنا تمنيش في عام 26، راهو بالنسبة لهم هما OK يقولوا عام 2026، اما هوش هذاك هو. لحظة نشوف لكم توا. شوفت احنا توا 115، سنة 115، حتى في الاوراق نتاعهم يحطوا 115. donc لهني كل شيء مختلف، راه بالحق عالم مختلف، مختلف برشا. هذا جسر طويل. نوريكم حاجة أخرى، احنا طب باش نمشيو للجسر هذا وعاملين الدروج هذا هما اللي باش يطلعوا الفوق، وعاملين زاد l'ascenseur. اللي ما ينجمش يطلع في الدروج وعنده بسكلة ولا عنده poussette ولا عنده أي حاجة ويحب يطلع في الجسر، ينجم يطلع بالاسانسور. هو l'ascenseur اللي باش نطلعوا به للجسر الفوق. هكا شادين العباد صف. طبعا يهزنا هاكا، يهز زوز بساكت. عاملين زادا les cadenas هذوما كاتبين فيهم اساميهم. من غاديك احنا طلعنا، شوفوا الاضوية، شوفوا l'animation، شوفوا العبيد. حبيت تعمل في footing. حابين زيدا نوريكم العمارات نتاعهم، راهم généralement هكا يصلحوا فيهم، يعملوا في عمارات جدد كيف هكا كلهم presque، يعني قاعدين يجددوا le maximum. هذا هو، حاولت نوريكم. شوفوا محلاها لنا هكا، حاسين اضوي وجو جو جو جو، والمترو يبدا متعدي من غادي. عاملين زاد البلاصة هذه ياسر محليها، شفتوا؟ يلا نكملوه. سكوت، حس العصافر، فما ويد منا ومنا مع الغروب، هذا حاجة واو. اسمعوا في خاطركم باش نوريكم المنظر المزيان هذا، جيتكم وانا نلهث tellement طلعت في سعدة ياسر طويلة، طلعت في سعدة طلعتها بال deuxième، normalement نطيحها ال première، طلعت بال deuxième. يا ربي قد شي ذكية حاسيلو طلعتك السعدة ما نحكي لكمش. ظاهرة ما شاء الله عليا تصبر، ابسط حاجة بسكلة وانا طالعة في السعدة ما نجمتش. باقي نعرف نسوق ça va، اما في السعدة بصراحة ضيق عليا نفس. تسمعني احنا توا مروحين واكتشفنا انه فما facilité اخرى باش نجم تهبط بساعة. فما هذيك station، معناها هما رابطين ب station باهي، ولهني فما هذيا الكلها للجماعة اللي بالبساكل باهي. وفما حاجة أخرى يلا نكتشفها مع بعضنا اللي هي facilité. Hello، OK، 1 2 go go go. هكا ها نهبطوا هكا. قالكم وهبطنا. شوفوا قدهمش مسهلين، بعدين تنجم تطلع بالدروج اذا تحب تعاودها. Donc انا طب باش نعاودها بصراحة، باش نعاودها باش نعمل reel زاد. حاسين حتى اسامة ويوسف لعبوا فيها. هي الحاجة خايبة لو كان قدامك شكون تضرب فيه. هاك شفتوا هي محليها والله. باش تهبطوا هكا تنجموا تهبطوا بسكلة نتاعكم زاده، حسيلو معناها باش تهبطوا باي طريقه. واحنا تو طالعين قال لك ممنوعين الكراهب والموتورات، وينجم يتعدوا juste بركة العبيد ولا المعاقين من هنا واللي عنده بسكلة. Donc احنا تو باش نرجعوا لل parc، باش نرجعوا البسكلة نتاع المسيو. شوفوا كيفاش عاملين الدروج لنا، والا تنجم تهبط بسكلتك من هنا. اوبا، حسيت مشيت على ساقية اليوم. هاي شوفوها توا الدنيا ظلمت بالكدا، طاح الليل. عسلامة عسلامة، ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. اليوم الاثنين، لا اليوم الثلاثاء. خرجنا خدينا تاكسي، ما مشيناش بال car، ومن بعد من التاكسي لل station نتاع المتروات، وبعد خدينا مترو. احنا تو في المترو باش نمشيو لصاحبتي سورية مستدعيتني انا وصحابي اخرين. Bon، هو عيد ميلادها الايامات اللي فاتوا، قلت لكم راني خديت لها cadeau. خديت لها ماسك نتاع شعر فينو، la marque فينو كنت تعرفوها توا ضربه بالكدا، déjà نستعمل فيها انا. وخديت لها rouge à lèvres من كاتريس، وعملت cookies كاتريس كوكيز. عملت كوكيز تنوريهولكم من بعد، جيني مش normal ياسر بنين. عملته بالشوفين، bon فيه سكر، شوفين وكاكاو والكل، يمكن healthy شوي، كي جيت نقص له سكر يولي healthy، وفيه شوكولا. المهم حسيلو عملته محلي جاي ياسر كما قلت لكم بنين. Sinon قلت لكم باش نعملوا brunch. الدنيا كلها خضراء، هذوكم مزارع متاع الروز. ديما نجري malgré اللي قمت بكري. Bon en fait ما قمتش بكري، من 6 نقوم 6، قمت 7:30. ما نعرفش تعديت في الطويل، ما مفيقنيش تليفون ولا ما نعرفش على صار. المهم بلي باش ناخذ ال car مع 9، ما خديتهاش خاطرني ما خلطتش، دبك طيحها ماما يا اخي. خديت تاكسي. هذاك هو، ان شاء الله نوصل في الوقت يا ربي. Sinon كان وصلت مأخر شويه على اساس ناخذ car زاد نولي ناخذ تاكسي وكا. هي سخونه راهي برا على الاخر، كي ركبت في المترو جلست بارده من غير لبسه مريول وحاجه خفيفه من فوق، اما بارده حسيت بالبرد. Sinon نحاول نصور لكم اللي نجم من بعد من القعده، خاطر نعرفهم ما يحبوش يظهروا، donc نصور الاجواء. صحابي ذوما بالحق ونسينا في الغربه و limite ما يخلوكش تحس بها الغربه وكا، الحمد لله على وجودهم. اليوم نختموه ال vlog، تصوري الزيز، عدينا ايامات محلية من اللي فاتوا مع بعضنا. البارح ما فلوجيتش، خاطر البارح بصراحة rien de spécial، ما عملت حتى شي. دار تطيب، عملت شوربة مفورة للبارح وللعشاء ولليوم فطور راجلي. شنو اخر عملت؟ وعملت شوربة لسان عصفور باللحم. اخر شنو اخر هكا، وعملت كوكيز. شوربة لسان عصفور عملتها انا principalement لليوم، للعشاء متاع اليوم يتعشاها راجلي ويزا معاه غدوة. وباش نعمل معاها حاجة كي نروح ان شاء الله. ان شاء الله نروح بكري شوية. خرجت بريك هكا يصبح لي خماري هذا أول مرة نلبسه، لا لبسته في تونس، روحت بيه لتونس لبسته مرة هكا، هذه المرة الثانية. خذيته من شين، تنجموا تلقاوها، تنجموا تعملوا screenshot وتحطوها في ال recherche نتاع شين تلقاوها. ميسم شو هذا؟ هي سلطة بطاطا وثوم. Okay، وهذا شو؟ متبل باذنجان. متبل باذنجان. بابا غنوج. بابا غنوج اسمه؟ بعرفه. اللبنانية ولا مين بيقولوا عنه بابا لا غنوج؟ متبل هذا. سلطة شوندر، هي برك سبانخ وبرك جبنة. بطاطا وايش؟ بطاطا وجبنة. بس تعرفي ما أنا بدي أجيب فلفلة. هذا بالجبنة. انت بتصوري؟ رهيب. بنين برشا. ما تخيلته هيك. هذا كأنه معجنات. سبانخ.